بين سيارات الجرينادير. هذه نزلت السنة اللي طافت، أول تدشين لها السنة اللي طافت، لكن هالسنة جايبين تعديلات جديدة عليها. المفاجأة تعديل المنصوري، الحين برويكم اياه. تعديل المنصوري، شوفوا شلون كله شغل منصوري، تعديل من الى. شوف الكربون، كل مكان موجود فيها كربون، شعار المنصوري. شوف من داخل، شوف شلون تعديل منصوري. شوفوا ما شاء الله الموتر شلون، شوف الكراسي، الشعار، السقف طبعا كله اضاءات. شوف شلون شغله من داخل، شلون تعديل، شلون ما شاء الله الموتر ما يحتاج. شوف مكان تشغيل السيارة طبعا من وين؟ من السقف عندك ال switch. شوف الإضاءات في السيارة شلون، السقف طبعا شعار دولة قطر موجود. هذا الإضاءات تتحكم فيها من داخل، الإضاءات تتغير. بس هيك شغل. ايوه، شوف ما شاء الله شوف شغل منصوري طبعا.